كتكون طالعه. ولكن كيفاش فكرتي فيهم دابا؟ هاي تقول شي، راه كل مرة شي واحد كيقولها كنفرح. شنو هي؟ واحد الكلمة عندكم. ناضيه. ناضيه. شنو هي؟ ما عندي ما زعما نزيد ليها، حيت شنو هي؟ هكاك دايرة واعرة. شنو هي؟ اي واحد كيدير لك شي حاجة ولا كيتعاود شي واقع، زعما شي حاجة اللي بحال تصدمتي ولا نقولوا هادي جات وقالت لي 20,000 او او وناري وجا سد لي الباب او عرفتي هاد او ديما كتزين الكورج القصة كاملة. او. كتبان بهذيك او او او. احسن وحده كتقول او، احسن او اللي سمعت انايا في هاد ال expérience ديال عثمان المغاربة ديال ماما ايوب ديال راضية، الاو ديالها حلوة حلوة، حيت ما كتحبش، كتبقى غاده كتعاود القصة وكتكمل او. بحال زعما. ما كتحبش باش تقول او. بحال زعما. ما عرفتش، خصني نفكر شي مثال. ايوب قال لي عاوتاني هذاك طاسه خلا فلاصه دابا تلف ليا او. عرفتي شحال من طاسه مشات غربات، بقات شي ما تعرف مع راسها، صافي الحياة كاملة مشات. علاش؟ ايوب نساها في الخدمة. خدمة. او. حاجة تبارك الله عليك. دابا حشومه تحقرني انا عاد باديه، الناس كيتحقروا حشومه. علاش الحاجة؟ انا ما حقرتكش. علاش حقرتي؟ خصك تقول تبارك الله. شوف شحال زعما زربت عليه، زربت عليه. كتصاوبي شي كاشه دابا باش نغطي؟ شنو نغطي بيه؟ كاشه قد غير وجهك. تغطي غير ديك ودن واحد. ودن وحده. تبارك الله عليك. الا عندك غير يد واحد اللي جا البرد تقدر تغطى. ما نخلصكش انا المرة الجاية، ماشي نهضر معاك. كتخلصني هاد المرة بعدا. ما نخلصك على كاش يا صبي. كاشة. الا بغيتي هذاك كاشة الاول اللي غنصاوب نقدر نعطيها لك شي 400,000 ريال. 400,000 ريال؟ ما عرفتش شنو قلتي. I know، ما كنعرفش. شيرتي عليا. وشي 8 مليون ريال. شيرتي عليا وصافي. اجي باش كنتي في المغرب كتعرفي ريال ولا درهم واش؟ بزز. هاي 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 على بزز. بزز، الناس كيقولوا لي شحال شحال ماشي ريال. بزز عاوتاني. كلشي فيك بزز ايوب. كتبقى كتقول بزز، تيدرس بزز. باش ما نعرفش بزز. تبارك الله على الحاج. ذوقي. ذوقي. ذوقتي ايوب، كليتي نص. علاش كليت نص؟ دقة. انا خديت عضيضه صغيرة الله يحفظك. ما كنت هذاك ما فيش عضيضه، ما كنت عندهاش، كنت نمشي بشوية بشوية. انا دابا عضيضه صغيرة. هادشي كامل باين حيت عضيتيها وكليتيها. حشومه. يلا ذوقي ذوقي ذوقي، انا راجلك حبيبه. هاك ذوقي. ما قلتش لك انت ماشي راجلي حبيبه، انا قلت لك ما تذوقش منك. ديالي. ماشي راجلي حبيبه صافي ما تذوقينيش. That's not what I said. واحد قول ودني شوية. انا عند عضيضه صغيرة. ما كايناش عضيضه صغيرة عندك. كاين مشات النص déjà، داك النص اللي بقى يمشي حتى هو. سولوك الناس على اللبسه اليوم؟ سولوني. كسيوه زوينة منين خديتيها؟ كسيوه خطيرة. بقاو فيا ما نقدرش نجاوبهم. علاش ما قدرتي تجاوبهم؟ حيت ما يمكنش ياخذوها، انا خديتها بحي نبيعات واحد المحل صغير، وهذاك الوحيد اللي كان عنده، الوحيد اللي كان عنده منه ديتو عند سعيد الخياط وخيط ليا وداك الشيء صافي. ها انتم الناس حي البيعات، ها انتم ها. الناس السلا، ها انتم، ها انتم الناس حي البيعات. شوف خليو الكسيوات كيضيعوا. شوف خيطه الناس سعيد خويا. شوف. لا اخر مرة فاش كنا في المغرب كنتي مشيتي هذا اول سيمانه، انا مازال ما درت لا SIM card لا والو، بقيتي خارج وانا ساليت الخدمة وبغيت نعيط لك ساعة ما بقاش عندي solde. سولت الوالدة ديالك واش عندك solde خالتي، لا ما بقاش. صافي كنجرب ال fixe، لا كتقدر تعيط ال fixe ولكن ال fixe ما كيعيطش. حماق. وتخيل يكون بنادم كيدخلو عندك في الباب ولكن ما يمكنش لك تخرج. صافي كنت هكذا. قالها مجيد عمو بخير، واش عندك شي solde؟ قال لا ما عنديش. صافي قوم شنو ندير دابا؟ بني في التسعينات الثمانينات ما بقى حتى واحد ما عنده تليفون. قال نقلب دابا على هذوك اللي كيربيو الحمامه. صافي نسف الحمام نقول شوف راه تفوت القنطره، غتمشي واحد البلاصة سميتها لاكزان، غتوقف تما مع حسن عنده المحل جديد، وغتلقى واحد الدري هو طويل قد هكا وراه هذا 190 pounds مع شحال من كيلو، يكون لابسه تيشيرت تكون شوية مصيريه، وعنده واحد الموطور غير صغيور، casque واحد، هما جوج غاديين casque واحد. شواتي. في الاخر نمشي مسكين شي دار هضر كيجي اربعة ديال طقات. ديال الطقات، وكيجيب لي ال solde وما بغاش يشد لنا فلوس. يلا خليني غير نخلص ال solde لا. مسكين عمو، غزال عمو. مازال هذا فاش عيط لايوب وقال لي انا جاي وبقى ساعه.